Mes chers étudiants, salam alaikum. Aujourd'hui, on va parler de ce qu'on appelle les attributs de classe. وهي معروفين كنلقاو لهم عاوتاني les attributs statiques. غادي نشوفو اليوم c'est quoi la différence en comparaison مع شي حاجة اللي كنسميوها les attributs d'instance. Les attributs d'instance وعندنا les attributs de classe. ونعطيكم مثال. نفترض أننا غادي نخدمو بإن كلاس برودوي. لا كلاس برودوي فيها لا ريفيرونس، فيها لو ليبيلي يعني السمية نتاع لو برودوي، فيها الثمن. دونك لو ريست هنايا با غون شونز، عندكم لي بروبرتي، عندكم لو كونستركتور جينيريك، عندكم كونستركتور بارت. إلا افترضنا هادو اللي راني كاتب هنا سا سي دي انستونس نتاع لا كلاس برودوي. مثال هذا سميتو بي 1، هذا سميتو بي 2، هذا سميتو بي 3. داكوغ سا سي لي نون دو برودوي، هادو راهم دايرين ريفيرونس على هاد لي زوبجي. اشنو كنقدو الملاحظه اللي كنديروها على هاد لي زاتريبي؟ على هاد لي زاتريبي كنلاحظوا بلي ان كل اوبجي شوف من كتقولوا اوبجي تساوي انستانس. داكوغ كل اوبجي كتلقاو بلي هاد لي زاتريبي القيمه لا فالور نتاع لاتريبي نتاع لوبجي مختلفه على الاخرين. وإلا كان شي على سبيل المثال شي تشابه كيكون صدفه، يعني غادي نجي عند هاد البرودوي لا ريفيرونس ديالو فالور ديالها ليبيلي كلافي ديالو، سو كي يدير هنا كتلقاو بلي هاد لي زاتريبي كل ما كيتبدل لوبجي كيقدروا هاد لي فالور نتاع هاد لي زاتريبي كيتبدل. يعني هاد لي فالور راهينين باش شنو راهينين بلي زوبجي. داكوغ لي زوبجي كيقولوا اوبجي كنقولوا انستانس، يعني لي زاتريبي اللي قرينا عليهم لحد الان كيتسماو دي زاتريبي، كيتسماو اتريبي دانستانس، كيتسماو دي زاتريبي دانستانس. كاين بعض الناس كيلغاو لهم دي زاتريبي دوبجي، مي انا كنفضل انكم تستعملوا كلمه اتريبي دانستانس. متفقين؟ واخا دابا الا خدينا مثال وقلنا ودي هاد لي برودوي هادو كاملين عندهم لا تي في، لا تاكس سور لا فالور اجوتي باغ اكزومبل، القيمه المضافه اللي غادي نزيدوها ملي غادي نبيعو لي برودوي ديالنا. عندنا شي حاجه سميتها لا تي في، ولكن اللي بغينا لا تي في عند هذا الا كانت 20% حتى هذا تكون 20%، حتى هذا تكون 20%. ولا تبدلت هاد 20% رجعت 22%، خصها تكون 22% عندهم كاملين. سي كيفي كنهضروا حنا على واحد لا فالور، كنهضروا على واحد لا فالور نتاع واحد لا تريبي اللي خصها تكون كي دايره تكون مشتركه عندهم كاملين. لاحظوا مشتركه كومون، داكوغ كومون عندهم كاملين، يعني كاع لي زوبجي انستانس دو لا كلاس برودوي، تو لي زوبجي دو لا كلاس برودوي تكون عندهم نفس القيمه نتاع لا تريبي تاعهم. دونك انا باش كنشرح هاد القضيه ولي زيتيديون ديالي كيبقاو عاقلين ليها مزيان ملي كنجي نشرحها. داكوغ كنجي كنقول لهم ودي انا غادي نخلي لا تريبي تاعي هنايا، داكوغ باش ما نربجكمش، نخلي لا تريبي تاعي هنا، ولكن اش غندير غادي نمشي غادي نقول لكم ودي بلي القيمه ديال داك لا تريبي تاعي فين كاينه، القيمه ديال داك لا تريبي تاعي ما كايناش هنا. غادي نفترضوا بلي انها راه في واحد لازون ميموار واحده اخرى، وغادي تكون هنا القيمه ديالها على سبيل المثال هي 20. داكوغ وهاد التافيه هادي ملي كتبغي تقلب على لا فالور كتجي تقلب عليها هنايا، وهاد التافيه ملي تجي تقلب على لا فالور تجي تقلب عليها هنايا، وهاد التافيه ملي تجي تقلب عليها تقلب عليها. داكوغ دونك هاد التافيه هاد التافيه سي ان اتريبي. لاحظوا معايا لاتريبي اللي لا فالور ديالو الي كومون عند تو لي زوبجي. داكوغ الا غيرت هاد الفان تغيرات من هنايا، داكوغ الا تغيرات من هنا غادي تغير عندهم كاملين. داكوغ دونك هنايا لا بروميير كيسيون اللي كتبقى عندي، دونك هنا اشنا هي الحاجه اللي مشتركه عند لي زوبجي؟ ملي غادي تقلب عند لي زوبجي وغتقول لي واه استاذ عندهم نفس لي زاتريبي بصح عندهم دي فالور مختلفين، ولكن الحاجه اللي متاكدين منها انهم هاد لي زوبجي مشتركين فيها شكون هي لا كلاس برودوي. هادو كاملين سو سون دي انستانس دو لا كلاس برودوي، هي الحاجه اللي هما مشتركين فيها. دونك اوتوماتيكمون هاد لاتريبيو تاعي بيسكو غادي يكونوا عنده هاد الميزات هادو، داكوغ
كونتخيغمون أن هذا سميتو أن اتريبيو دانستونس، هاد TVA غادي يكون سميتو أن اتريبيو دو كلاس. داكوغ، هذا غادي يكون سميتو أن اتريبيو دو كلاس. ألوغ كومون، أول حاجة غادي نجاوبو عليها كومون ديكلاري أن اتريبيو دو كلاس. سي سامبل، هنا كنجيو كنقولولو بريفيت، داكوغ، وكنزيدولو لو مو كلي ستاتيك، باغ اكزومبل int tv، داكوغ، int tv، داكوغ، على l'attribut. دونك هنا كنقولو هادو سي vous voulez هادو vous pouvez faire comme ça، هادو des attributs، d'accord، des attributs d'instance، pardon، des attributs d'instance، وهذا بالذات غادي يكون c'est un attribut، d'accord، c'est un attribut de classe، d'accord. علاش attribut de classe؟ باسكو نتا احتاجيت انه يكون كوما عندهم كامل، داكوغ. على كاينين حنا ملي كنهضروا على شي حاجه كومون عندهم كاملين، لا كيسيون كي سو بوز، دونك هنا جاوبنا على لا كيسيون ديال كومون déclarer، d'accord، comment déclarer pardon l'attribut، احنا جاوبنا عليها. مي دابا ملي يبقى كومون مانيبيولي l'attribut، واش باغ اكزومبل نقدر نكتب P1 بوان l'attribut TVA، باغ اكزومبل دابا باش نسهل عليكم المأمورية غادي نرجعو هذا، غادي نرجعوه بيبليك، وعارفين انا ما كنبغيش هاد بيبليك، ولكن غادي غير نسهل عليكم باش نشرح. لنفترض دابا ان هذا بيبليك، واش دابا الا كان عندي بي نقدر نكتب P1.TVA، هنا لو سيستيم غادي يزيرك واحد شويه، يبغى تيتر ان بتي بو ريجيد، غادي يقول لك اودي انايا جو في با توتوريزي انك تخدم بلو نون ديال لاتريبو، لو نون ديال لوبجي بوان تي في. علاش؟ يقول لك لينا نفترض هنا كنهضروا على شي حاجه كومون، هاد الحاجه كومون وانت ملي غادي تبغي تاكسيدي لها il se peut ان في الاول يكون عندك زيرو اوبجي، داكوغ، يكون عندك زيرو اوبجي في واحد الوقيته تكون مازال ما انستونسيت اوكان اوبجي. هنا لا كيسيون كي سو بوز، واش عندك الحق انك تمانيبيولي هاد لا فالور هادي ديال هاد لاتريبي هذا؟ وي، ولكن كي غادي دير انت مازال ما انستونسيت اوكان اوبجي وراك او مود اكزيكيوشن، ولكن الحاجه اللي سير انها غادي تكون عندك شكون هي؟ الحاجه اللي سير انها غادي تكون عندك هي لا كلاس، داكوغ. يعني نتايا تقدر دابا الا بغيت هاد تي في هذا بيسكو راه بوبليك، كتكتب لو نون دو لا كلاس، كتكتب produit.tva، داكوغ. باغ اكزومبل غادي نعطيوها حنا اون فالور، غادي نعطيوها 20 باغ اكزومبل، ولا غادي نسيزيو لا فالور نتاعها. سو كي في دير بوغ اكسيدي ا ان اتريبيو دو كلاس كان اكسيديو لو بلو نون دو لا كلاس، ولكن انا علاش غادي يكون عندي لا بوسيبيليتي ناكسيدي له بهذه الطريقه؟ باسكو دابا انا نديره بوبليك، داكوغ. غنديرو بوبليك حيت ما نقدرش دابا نهضر لكم على لي ميثود دو كلاس حتى نشرحو مزيان اشنو هو ان اتريبيو دو كلاس، عاد باش نقدر نشرح لكم سي كوا اون ميثود دو كلاس، وهاديك الساعه غادي نرجعو بريفيت وغادي نكرييلو اون ميثود دو كلاس نتاعها، داكوغ. دونك ما يمكنليش ناكسيدي لان اوبجي باغ اكزومبل في جافا سي بوسيبل، هنا اون سي شارب الا بغيت تاكسيدي لهاد لاتريبيو هذا خصك دائما تاكسيدي له باش تاكسيدي له بلو نون دو لا كلاس، ولكن بمجرد ما انك كتبدلو كتلاحظ بلي ان القيمه ديالو غادي تكون مغيره عند كاع لي زوبجي. دابا غادي نديرو اون بوتيت ديمونستراسيون، جو فو جوست فو مونطري. باغ اكزومبل هنا غادي نجيو داكوغ وغادي نديرو واحد لا ميثود، باغ اكزومبل غادي نديرو واحد لا ميثود سميتها، الوغ غادي نديرو اون ميثود سميتها public void afficher، داكوغ، afficher info نتاع لو برودوي نتاعنا، باغ اكزومبل اون فا et on va faire ceci par exemple، غادي نقولو له console، d'accord، غادي نقولو له console.writeLine par exemple، d'accord، console.writeLine. هنايا غادي نديرو par exemple la référence، معليش غادي نديرو غير لا ريفيرونس وقدامها نديرو، داكوغ، نديرو غير لا ريفيرونس، فوالا نديرو غير لا ريفيرونس، نديرو هنايا حتى لا ريفيرونس، نديرو باغ اكزومبل فاصلة، نديرو ريفيرونس، داكوغ، نديرو ريفيرونس. وهنا غادي نديرو لا تي في ا، نديرو عاوتاني كونسول رايت لاين، داكوغ، سي نديرو ان كونترول في، وغادي نديرو هنايا لا تي في ا، نديرو غير هاد الجوج باغ اكزومبل لا تي في ا، ونديرو هنايا تي في. بيان سور vous pouvez utiliser des
D'accord, vous pouvez utiliser des là si vous voulez. Alors, regardez bien. Si je vais, d'accord, par exemple, je vais instancier un nouveau produit. D'accord, je vais instancier un produit, غادي نسميه كما سميتو لكم قبيله P1, غادي نعطيلو reçoit new produit, وهنا entre parenthèses نعطيولو directement les valeurs, par exemple هو 23 face à là غادي نعطيولو par exemple clavier, غادي نزيدو par exemple face à الاخرى نعطيولو لو بري par exemple شحال قلنا par exemple 400 dirhams. D'accord, point vert. D'accord. Alors هنا غادي نعيط على P1. D'accord, point. D'accord, غادي نعيط على P1 point affiché à. D'accord, et on va voir ce que ça va donner. Voilà, on va faire un exemple très simple pour voir ce que ça va donner et je vais vous expliquer. Donc là j'ai pris des valeurs fixes, pardon, j'ai pas fait un read key pour arrêter l'exécution, pour arrêter la console, pour bloquer la console. C'est pas grave, donc elle est affichée rapidement et va disparaître. Voilà, alors on va faire une console. D'accord, on va faire console.read key par exemple. Par exemple pour read key. Voilà, voilà. Je vais réexécuter. Alors remarquez, attendez la valeur 0. Ok, attendez la valeur 0. Regardez maintenant, qu'est-ce que vous pouvez remarquer? Si je fais P1 point, واخا TVA il est public, لاحظوا معايا باللي il est public, TVA il est public, ما عطانيش لا باسكو ما يبغيش انني ناكسيدي لا TVA داكور بان اتريبيو اللي ماشي هو هذاك. داكور دونك هنا غادي باغ اكزومبل الا قلت له برودوي point TVA par exemple غادي نجي je vais la fixer par exemple نعطيها 20 en virgule et je vais réexécuter, je vais réafficher le produit tiers. D'accord, je vais réafficher la valeur du produit tiers. Voilà. Ok, donc regardez 0 كانت في الأول دابا ولات 20. Alors ce qui est bien c'est que je vais faire ça. Ce qui est bien, regardez, je vais faire copier, voilà, et je vais faire comme ça. Je vais créer 3 produits, il s'appelle P2, il s'appelle P3, d'accord, وقلنا واحد غادي يكون par exemple هو 33, واحد غادي يكون هو numéro 43, واحد غادي يكون des souris, d'accord, واحد غادي يكون des écrans, d'accord, واحد le prix ديالو par exemple غادي يكون غير 40 dirhams, pour l'autre le prix ديالو غادي يكون 800 dirhams. ولكن يلاحظوا هنا, d'accord, je vais afficher les 3 produits, d'accord, je vais afficher les 3 produits, donc je vais afficher P1 et P2 et P3, regardez, je vais afficher P1 et P2 et P3, voilà, et P3, وهنا je vais changer, d'accord, je vais changer la valeur de la TVA, copier, et voilà, et je fais ça, d'accord, et maintenant regardez ce qui va se passer, voilà, alors le produit est 23 0, 3 0, 43, donc à la valeur de la TVA كانت 0. alors je l'ai modifié une fois هنا, d'accord, عندهم regardez بلي ولات la valeur كاملين عند les produits ديالي ولات عندهم 20. donc هنا vous remarquez بلي بحال nous sommes en train de manipuler, je suis en train de manipuler le même, d'accord, la même valeur عندهم كاملين. je peux la modifier quelque part dans une méthode هنا, ومن بعد نهضروا على la méthode, je peux modifier la méthode هنايا la valeur نتاع la TVA dans une méthode la classe, وهنا on va se poser la question comment on peut faire. d'accord, هنا remarquez j'ai pu, donc بعد je vais vous dire عاوتاني كما هضرنا هنا على les attributs d'instance وهضرنا هنايا على les attributs de classe. ان شاء الله في لا فيديو الجايه غادي نهضر لكم على لي ميثود دانستونس ونهضر لكم على لي ميثود دو كلاس, باش عاوتاني تما اللي خصنا نديرو لا ديفيرونس فريمون انك تفرق ما بين الميثود دانستونس و الميثود دو كلاس. وفي ديك الساعه اللي غادي نرجع دابا هذا بيبليك ديالي غادي نرجعو بريفيت باش نرجع في لونكابسولاسيون, دونك غادي نرجعو بريفيت. لاحظوا الا رجعت بريفيت غادي يعطيني هنايا
داكوغ هنا نورمالمون غادي يعطيني ايرور داكوغ كيس كيل اون تران دو مو دير ريغاردو كيقول لي il est inaccessible en raison de son niveau de protection سي نورمال باسكو واشنو راني رجعتو بلي فيت داكوغ دونك باش ناكسيدي اش غادي يخصني يفو كريي اون ميثود دون لا كلاس برودوي باش نكريي اون ميثود دون لا كلاس برودوي وهنا ديجا غادي خصنا نتفاهمو واش غادي تكون اون ميثود دو كلاس ولا تكون اون ميثود دانستونس وشنو الفرق بيناتهم اشنو هو مدى الاستعمالات اللي غادي يكون عندي اكسيتيرا اكسيتيرا دونك الانيماتور ديالكم بالقسم الشبكي كيشكركم ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه باش نكملوا الشرح على لي ميثود دو كلاس